نحن أيها الإخوة قلنا إن الإسلام لما جاء واجه أمة في ظلماء، في جاهلية، في ضلال، فأراد الله عز وجل أن يخرج الناس من الضلالة إلى الهدى، من الظلمات إلى النور، من الانحرافات إلى الاستقامة، فشرع منهجا بالقرآن الكريم قال فيه: إنا أنزلنا إليك، يعني يا محمد يا رسول الله، هذا الكتاب وهذا المنهج أنزل إليك لتخرج به الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. فقلنا إننا سنتناول منهج إخراج الناس من الظلمات إلى النور خطوة ثم خطوة، لن ندمج الخطوات، وإنما سنتكلم عنها سواء من الناحية الفقهية العلمية أو من الناحية التاريخية بترتيب الأحداث، بحيث نقول حدث كذا ثم حدث كذا ثم استعمل الإسلام الوسيلة الفلانية ثم انتقل إلى الوسيلة الفلانية، حتى إذا كان الناس اليوم في التباس للطريق وفي جهالة وفي عدم وضوح يستطيعون أن يسيروا وفق نفس الخطوات بنفس ترتيبها، فيخرجون اليوم أيضا من الظلمات إلى النور. وقلنا في هذا السياق أيها الإخوة إن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل، لما قال: إنكم سترون بعدي اختلافا كثيرا، فزعوا وقالوا: يا رسول الله فماذا تأمرنا؟ قال: آمركم نعمل إيه؟ يعني إنكم ستجدون بعدي اختلافا كثيرا، ماذا نفعل؟ فقال: عليكم بسنتي، يعني بطريقتي، بمنهجي، وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. فبين لنا ذلك أن السير على منهاج النبي صلى الله عليه وسلم هو الطريق للخروج من الاختلاف، وهذه هي رجوع المسلم إلى مصدريه من الكتاب والسنة. لذلك فعلا بدأنا نقول: ما هي الخطوة الأولى؟ ما هي الخطوة الثانية؟ ما هي الخطوة الثالثة؟ ووصلنا إلى 7 خطوات، تكلمنا في كل خطوة يمكن لقاءين، وربما هناك خطوة أو خطوتين أخذت 3 لقاءات، يعني صار حوالي عندنا مثلا من 15 إلى 16 لقاء تحدثنا فيها عن هذه الخطوات خطوة بخطوة بخطوة، بالترتيب وبالتعميق وبالتفصيل بقدر ما وسع الوقت. ثم قلنا إن هذه الخطوات ليست خطوات منفصلة عن بعضها، منعزلة عن بعضها، متمايزة عن بعضها بمعنى أنها متباعدة، وإنما قد يحدث تداخل، بمعنى أن هذه الخطوة وبعدها مباشرة، أو هذه الخطوة ومعها قبل أن تنتهي الأولى. وظللنا نتحدث كيف أن الإسلام يلضم بين كل خطوتين بحيث الطريق منتظم وحلقاته وحباته منتظمة. وكما قلت لكم وصلنا إلى الخطوة 7، وتحدثنا في آخر لقاء لنا تناولنا فيه هذا الأمر أن المسلم وجد نفسه ما شاء الله لا قوة إلا بالله موصول بربه، موصول بنبيه، موصول بكتابه، موصول بالآخرة، مقيم للنسك وللشعائر، عابد لله متجنب للحرام، آخذ بالطاعات، عنده منهج عقلي لا يسمح بأن ينخرم أو أن يضل أو أنه يصير كلام خبط عشواء، يعني أصبح مسلما يثق بمنهجه ويفهمه. ثم فوجئ بأن النتيجة عكس ما كان يتوقعه تماما. أنا راجل عندي استنباط سليم، إدراك سليم، بناء منطقي سليم، وعندي شعور نفسي عميق مغروس أنه لا إله إلا الله، وعندي حب لله وللآخرة، وعندي كلام في منتهى الجمال، وعندي رسول صلى الله عليه وسلم هو أكثر الناس خلقا وأعظم الناس أمانة ومحبوب من الكل وموثوق به من الكل ومقدر من الكل، ولا أحد يشك في صدقه ولا في حبه وعاطفته لقومه، حبه بالمفهوم الجاهلي يومئذ، يعني يوم بالظن الذي يظنونه، لا أحد يشك في هذا.
فإذا ما داموا يؤمنون بأن محمدا صادق وأنه مؤتمن عليهم وأنه نعم أخو العشيرة وأنه كذا وأن كان المفترض أنه بمجرد أن يدعو أن يقال يا سلام، من هذا الذي يسمع رسول الله يتكلم ولا يتأثر؟ إذا كنت أنا بتأثر بالشيخ فلان وبسمع من الداعية فلان وبسمع من الموجه فلان فأتأثر به، من هذا الذي لا يتأثر بمحمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم؟ لكن جاءت المفاجأة الضخمة المذهلة أن النتيجة عكس ذلك، أن كل هذه الدعوة الراشدة المبنية على أسسها وقواعدها وعواطفها كذبت وأوذي أصحابها واتهموا أسوأ الاتهامات ووجهت بإحباطات غير عادية، وده يتقتل وده ينجرح وده يطرد وده يتاخد فلوسه ودي تطلق بناته وهذا يكذب وهذا يستتفه وهذا تحدث له فتنة. الله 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 الله. فأحدث هذا نوع من الحطة من الإحباطات الشديدة. واستعرضنا نحن فقلنا مثلا إن من أول الإحباطات، طبعا إحنا استعرضناها لذلك أحاول أن أمر عليها مرورا سريعا، فقلنا مثلا إن من الإحباطات مبدأ أن النتيجة هي التكذيب، ثم إن المكذبين ليسوا عوام الناس، ده الوجهاء من الناس، علية القوم، أقوى من في المجتمع، أغنياء الناس، وجوه الناس، بل الحكماء وأصحاب العقل. يعني أبو جهل هذا كان ينظر إليه في الجاهلية على أنه إنسان حكيم وصاحب عقلية راجحة، لدرجة أنه يقال له أبو الحكم، يتقال عنه كده أبو الحكم. ففوجئ الناس بأن هناك تكذيب وأن المكذبين هم الغالبية، وأن الذي صدق قليلون جدا، وأن الذين كذبوا هم الوجهاء والأغنياء، وأن الذين صدقوا هم الضعفاء والفقراء، وإن كان هناك أغنياء وناس من علية القوم أيضا، لكن يغلب عليهم أنهم الصغار، الشباب، العيال الصغيرة كما نقول الآن، وما إلى ذلك. ثم فوجئوا برغم هذا، الله احنا غلطانين ولا ايه يا جماعة؟ إذا كان الناس المهمين رفضوا الكلام ده احنا الظاهر غلطانين ولا ايه؟ ثم فوجئوا بأن المسلمين يتهمون بأبشع التهم، بأبشع التهم. انتوا فاكرين ان الدعوة التي أتيتم بها دعوة صحيحة وراشدة ومستقيمة؟ لا أبدا، ده أنتم بها تريدون أن تتفضلوا عليكم، رجل منكم يريد أن يتفضل عليكم، أن تكون لكم الكبرياء في الأرض، عايزيننا نبقى أتباع لكم وتبقوا أنتوا الملوك، أردت بهذا الأمر ملكا، وبعدين دعواتكم هذه ليست من عند الله، دي من وسوسة الشياطين، كاهن، أو قد نعلم أنه يعلمه بشر، يعني يختلف إلى شخص في المكان الفلاني، وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. ده راجل كذاب، ده منافق، ده مجنون، ده ساحر، اختلف إلى الناس فسحره فتعلم منهم السحر، أو اختلف إلى كتبة الأساطير فتعلم منهم الأساطير، أو اختلف إلى الكهنة فتعلم منهم الكهانة، وأنتم تريدون أن تفرقوا بيننا. يا محمد ما جاء أحد إلى قومه ما أدخل أحد على قومه أفسد مما أدخلته أنت عليهم. بيخوفوه، يخوفونه. بدأت التهم، يعني تريد مالا، تريد، وبدأ بعد ذلك نوع من الاحتقار والاستتفاه، أن يظهروه بأنه تافه. لأنني عندما أقول لك فكرة وأنت ترد عليها أصبح هناك نقاش، إنما أن أقول لك فكرة وأنت تقول لي إيه الكلام الفارغ اللي أنت بتقوله ده، أشعر بأن بضاعتي بكاملها أصبح ملهاش لزوم، أصبحت غير مهمة، لأنها بضاعة بالكلية كده أنت رأيت أنها لا تستحق الرد، فإذا بهم يواجهون بالاحتقار. إيه ده؟ أهذا الذي بعث الله بشرا رسولا؟ أما وجد الله غيرك ليرسل إليه؟
لولا أنزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. ما لهذا الرسول، ما له شكله كده ويأكل الطعام ويمشي في الأسواق، إيه الموضوع؟ بدأوا يتكلمون بهذه الصورة، يعني بحيث أنه ما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا والعيال الصغيرة بادي الرأي. إيه دول؟ إيه شوية فبدأ هذا الاحتقار، وبدأت بعده من الإحباطات السخرية اللي بتسحق النفس. السخرية، الرسول عليه الصلاة والسلام يطوف بالكعبة، وهو بيطوف كلما مر يعني يطوف يرجع للمكان الجالسين فيه يقعدوا يسخروا منه سخرية مرة. ثم بعد ذلك سخرية كل ما يطوف، سخرية ساحقة، ويضحكون عليه ويهزؤون منه. أصبح الأمر فيه شيء من إضعاف النفس ومن هز ثقتها بنفسها. بل تطور الأمر إلى ما هو أكثر من هذا. قبل أن ندخل مثلا إلى مسألة الضرب والتعذيب ولا غيره، إنه ليس تكذيب قريش فقط، ده كل من لجأت إليه قريش ساندها ضد محمد. أهل الكتاب اليهود والنصارى اللي هم أصحاب كتاب سماوي وضد الأصنام والأوثان، ذهبت إليهم قريش: نحن أهدى أم محمد أهدى؟ فإذا بأهل الكتاب يقولون أنتم أهدى منه سبيلا، مع أن القرآن يقول فاسأل. يعني إذا في حالة الشك، بس أنا مش عايز أدخل في الآية الآن، يقول إذا خالطك شك فإن كنت في ريب، اللي تعمله إيه؟ اسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، فإذا بالذين يقرؤون الكتاب من قبله يقولون لهم أنتم أهدى من الذين من محمد. وإذا يلجؤون إلى كتبة الأساطير، المؤلفين والمبدعين والجماعة بتوع الروايات والقصص والكلام ده، فيقولون لهم آدي أهي روايات وأساطير، ده من الأساطير الأولين، ده من الأدب الإغريقي، ده من اليوناني، ده من القديم. وجاء محبط جديد فظيع جدا، أنه كلما أرادت الدعوة بعد هذا الصد والتكذيب والتمالؤ والتواطؤ على تكذيبها أن تفتح بابا جديدا، إذا بهذا الباب يأتي بهزيمة جديدة. كل ما أجي أفتح باب جديد تأتيني بهزيمة جديدة، أفتح باب نصر يأتيني بهزيمة. يعني الرسول عليه الصلاة والسلام مثلا قريش بكاملها كذبته، ذهب إلى الطائف، ضربوه جرحوه واختبأوا منه وأخرجوا له السفهاء يضربونه بالحجارة، وقال لهم طيب إذ كذبتم فاكتموا، يعني ما فيش داعي للفضيحة تروحوا تقولوا لقريش ما حدث لي فإنها تشمت بي. فجاءتهم الفكرة وراحوا رايحين أبلغوها لتشمت به قريش. يجلس مع أقاربه: أنذر عشيرتك الأقربين، كذبوه. يطلع فوق جبل أبي قبيس يقول يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، كذبوه. يترك قريشا ويترك الطائف ويذهب في موسم الحج للوفود التي تأتي للحج، فيسمع منهم تجميعة مكتوبة في كتب السيرة النبوية في صفحة ولا في صفحتين، تجميعة أقوال يا إخوة عاملة زي السم، كالسم. يعني كما يقول العامة واحد بيسمم بدن واحد، قعدوا اللي يشترط عليه واللي يتبغدد واللي يتريق واللي يقول له طب أنا ليا إيه، واللي يسأله سؤال سؤال يقول له أنت بتزعم كذا، يعني مسألة. ثم تطورت الإحباطات، وكل ده نوع من أنواع إيه؟ ما هو الله معقول بقى أنا صح؟ معقول؟ ما هو لو كان خيرا ما سبقونا إليه، لو كنا صح كنا انتصرنا. توالي الهزائم معناها ان احنا غلط، ان احنا في ضلال، ان احنا في اوهام. بدأ هذا الكلام يتسلل، وانا ليه بأعمقه مع حضراتكم؟ لأننا سنتناول كيف أن القرآن الكريم نجح في تقديم المنهج الذي يعالج هذا كله. تطور الأمر مع ذلك إلى إنه زرع الفتن الداخلية مثلا في المسلمين. طيب يا محمد، أنت تريد أن نجلس معك؟ اطرد هؤلاء،
دول فقراء وتعبانين وضعفاء وليس لهم قيمة، اطردهم لنجلس معك. ويذهبون إلى أتباع النبي عليه الصلاة والسلام يقولوا لهم يعني اشتم محمدا ونحن نتركك، احنا لا نريد منك أن تكفر، مجرد تشتم محمد اشتمه واحنا نسيبك. ويقولون له هل كنت تتمنى أن يكون محمد مكانك وأنت في نجاة من هذا العذاب اللي بيقطع جسمك؟ بدأت هذه الصورة لتمزيق المسلمين، وجاء القرآن طبعا قال له اوعى تطرد، ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي، اوعى، دول هم خليهم، والتانيين اللي عايز يجي يجي واللي مش عايز يجي ما يجيش. وتطور الأمر أكثر من هذا، وأنا يعني ربما أحاول مع حضراتكم فقط أن أسترجع ما قلناه سلفا، إنما طبعا هذا الكلام إحنا ذكرناه. بدأت قريش تفكر ألا تواجه لا بالعقل ولا بالمنطق ولا شيء أبدا. وعلى فكرة هذا الكلام أنا لا أتحدث عنه بوصفه الكلام الذي كان موجودا مع قريش ولا في وقت السيرة، هذا الكلام يحدث حتى الآن، وسوف ترون أن هذا المنهج بنفس إحباطاته بنفس كلماته موجود الآن. يقول لك أنتوا يعني لو كان كذا كان يبقى انتصرتم، يبقى كذا. فبدأت خطوة جديدة وهي خطوة فظيعة جدا، خطوة أنني لن أواجه بالنقاش، أنا كل الذي سأفعله أنني سأحاول أن ألهيكم إلهاء. فيروح واحد يشتري مغنيتين، 2 مطربات، ويعمل حفلات غنائية ساهرة حتى يلهي الشباب قاعدين مع بعض بالليل على الناصية ولا في بيت واحد ولا على المقهى ولا على الكافيه ولا على غيره، قاعدين يتكلموا مع بعض، سمعت ده محمد بيقول كذا، والله طب بيقول ايه، طب دول هيهتموا بالموضوع وقد يقتنعون. لا، تعال نقول لهم ان الست فلانة المغنية عاملة حفلة في المكان الفلاني، وانه على شاطئ البحر فين هناك ايه، وانه فأتى بالمغنيتين، استوردهم من روسيا زي فرق الباليه الروسي كده، استورد مغنيتين وأتى بهما. وهناك من دفعت له الرشاوى لكي يكفر، لدرجة أن النبي عليه الصلاة والسلام نفسه الله تبارك وتعالى ذكر هذا، وأنتم تعرفون أن الرسول عليه الصلاة والسلام نفسه في الواقعة المشهورة اتقال له إذا كنت أردت بهذا الأمر مالا جمعنا لك مالا حتى تصير أغنانا. يعني بدأوا يدفعوا رشاوى وملهيات عن الدعوة، إحباطات. طبعا الكلام ده كله بيعمل إيه؟ بيصرف المدعوين، يصرف من أدعوهم. أكتر من كده، من فوجئ المسلمون بأن من تنجح الدعوة معه يعود فيرجع عنها بعد ذلك بسبب يعني مثلا هز ثقته في الدعوة. يعني الرجل الذي ذهب إلى النبي عليه الصلاة والسلام وسمع منه القرآن فرجع والإسلام يداعب خواطره وقلبه، قريش قالت إيه ده فلان ده وهو راجع كده شكله أنه عاد بوجه غير الوجه الذي ذهب به، ذهب كافرا ما شاء الله مندوب الكفر لهز محمد، لكن راجع واضح أن كلام محمد أثر فيه، لقد سحرك محمد، انت ايه اتغيرت ولا ايه؟ فلما وجدهم يخوفونه بأنه لقد رجعت وصبأت وسنبدأ في تغيير موقفنا منك بعد أن كنت مهما عندنا صرت لا شيء، ماذا فعل الرجل؟ قال لا لا لا، أنا لسه الحمد لله أنا على الكفر بتاعكم مش هسيب، هفضل كافر. وهو الذي نزل فيه قول الله تعالى ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا إلى آخر الآيات. وتجد أبو طالب نفسه عم الرسول عليه الصلاة والسلام لما جاءه الموت والرسول يدعوه ليسلم، وأوشك الرجل يصدق محمدا صلى الله عليه وسلم، يصدقه ويؤمن بأن ما جاء به هو الحق، وأوشك أن يسلم، ورسول الله يقول له أنت تصدقني وأنت تثق بي وأنت تعرف أن ما جئت أنا به هو الحق وأنت تحبني وأنا أحبك، يعني أو عاطفتي لك عاطفة الابن لأبيه، يا عماه
قلها أضمن لك بها الجنة، قلها أشفع لك بها عند ربي. فلما قرب كده يعني يميل، قالوا له يا أبا طالب أتشهد على عبد المطلب على أبيك بأنه كان ضالا؟ أنت أبوك كان في ضلالة ولا إيه؟ الله. فبدأ يخاف على أنه الابن يفسد سمعة أبيه. أبويا كان على ضلالة؟ لا، أبويا كان صح، وليذهب ربي وليذهب الدين والحق فقال بل على ملة عبد المطلب، يعني على الكفر، ومات على الكفر. والرجل الذي حمى بعض الصحابة من التعذيب، خرجت له قريش محمرة العين محمرة الحدق يهددونه ويقولون له أمجير أم متابع؟ يعني أنت بتحميه بقانون الإجارة، الجوار، يعني الجوار أنك تجيره وتحميه اللي معروف في المجتمع، ولا أنت تابعت محمدا؟ قال لهم لا لا، حاشا لله، بقى ده كلام، أنا لا أسلمت ولا شيء، ده أنا راجل كافر 100%، ولكني مجير. ففوجئ الصحابة بأن من يستجيب يخوف. مسألة ليست منطق، ليست عقيدة، ليست براهين، ليست استدلال، وإنما المسألة تخويف. الله. طب واحنا دعوة ايه اللي هتنجح بهذه الصورة؟ دعوة كلما دعونا هذا يرجع وهذا يضل وهذا يزيغ وهذا يخاف وهذا يلهى بالغانيات وهذا بالزنا وهذا بالفجور، ودول يحتقرون هؤلاء ودول يسفهون هؤلاء ويسخرون منهم ويقولوا شوية عيال جنب وجهاء مكة وأشرافها، ويعني إحباطات شديدة. ثم إذا بالإحباطات تنتقل إلى شيء آخر. أنا بقول لكم لتعرفوا يا إخوة إن إحنا الآن، ما هو المسألة كده، تعمل شغل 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 وتلاقي ضربة جاية من مكان آخر. أنت مهتم مثلا بموضوع فلسطين وغزة وما ينزل بها وتحاول أن تجمع الأمة وتحيا الأمة، تلاقي الضربة جت في دارفور. تعال في دارفور تقف مع الناس وتقول كذا وكذا، تلاقي الشيشان حصل فيها كذا. تروح تلاقي الضرب في تجد أفغانستان هناك. يعني هذا التزاحم كما أقول، ونحن نتلقى الرسائل تلاقي ناس نفسياتهم بتنحط، بتقع، ويقول لك ما فيش فايدة. أنا بعت لي واحد رسالة على التليفون الجوال هذا، أرسل يجي 10 رسائل، وصلتني عبر 10 رسائل قاعد يكتبها في قد إيه ليرسلها علشان يقول لي هذه الأمة فيها كذا وكذا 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 وكذا، ويبقى ما فيش فايدة. فالإحباطات شديدة. انتقل الأمر إلى ما هو أشد، اللي هو إيقاع الإيذاء الشديد بالمؤمنين. أنتوا حافظين التعذيب اللي يحطوه في حصير ويلفوه ويدخنوا عليه الحصير بحيث ان الحصير يولع يشوي جسمه بالترتيب، زي عارف اللي بيلف لحم برقائق الألومنيوم أو شيء من هذا القبيل، ويضعونه في الفرن علشان يعني تتوزع الحرارة بالتساوي ويتشوي. فعلوا ذلك بمثل الزبير بن العوام. الزبير بن العوام اتشوى جوه حصير يدخنوه عليه. والخباب بن الأرت الجمر الفحم المولع، يولعوا الفحم ويولعوه عليه، فلا يطفئ الفحم المولع المتقد إلا الشحم الذي يسيل من ظهر خباب نتيجة العذاب والكي الشديد. وبلال بن رباح يضعون صخرة، عارفين صخور الهرم الأكبر كده، يضعون صخرة عظيمة على صدره، مش قادر يقول أحد، يعني كان يقول أحد ثم عجز عن النطق بها من شدة جثوم الحجر على صدره وهو في الهجير في الصحراء. ويتطور الأمر إلى ماذا؟ إلى قتل، مثلا طعن سمية في موضع العفة منها في فرجها لتقتل، وقتلت بهذه الصورة، وقتل زوجها ياسر، وقتل يعني مسألة تصفية جسدية. بل وانظر إلى الفجور،
وانظر إلى الأمة، الأفراد المسلمين كلهم وهم يعانون هذا الإحباط، شايفين ناس ماشيين في الشارع خطوة يمين دخلوا شمال، الشارع اللي بعده وصلوا إلى بيت أبو طالب، عايزين إيه؟ يقولوا له سلم إلينا محمدا لنقتله. رايحين لأب يقولوا له ادينا ابنك نقتله، وخذ مكانه فلان الفلان، اسمه عمارة بن الوليد أظن، أو الوليد، عمارة بن الوليد، وأجمل وأقوى يعني شاب في مكة في منتهى الجمال، خدوا بداله وادينا إيه مخ إيه، وخذ فوق ذلك أثقالا من الأموال. إنما محمد شتم آبائنا، وده من الإحباطات، إنهم طلعوا عليه سمعة إنه جاي يبهدل الآباء، بيقول إن أنت مين أبوك يا ابني؟ فلان ده كان ضال، وأنت ده كان ضال، فيقول لهم أنتوا آبائكم كلهم ضلالية. فإذا محاولات التعذيب والتصفية الجسدية والقتل وصلت إلى إنه بيقولوا له سلمنا محمد نقتله. ولم يقف الأمر عند هذا الحد. خلي بالكم يا إخوة، أنا لا أكلمكم عن العذابات التي نزلت بالمسلمين، أنا بكلمكم عن أثر هذه العذابات، إنها تخليهم يحصل لهم إحباطات، مفيش فايدة، مش هنوصل لحاجة، مش ممكن هنوصل إزاي؟ ده احنا مش لاقيين ناكل يا جماعة، لأنه كان من الإحباطات التجويع لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ما توكلهمش، لا ترسلوا إليهم بأموال، ابنك ولا أخوك ولا ابن أختك ولا قريبك لا أموال. وإذا بهم أيضا يعني يعملون عهدا بينهم، وثيقة عهد، ميثاق، عارفين الميثاق؟ ميثاق اجتماعي كده، ويعلقونه على الكعبة إنه الناس دول لا تطعموهم، لا تبيعوا لهم، لا تشتروا منهم، لا تؤكلوهم، 3 سنوات من الجوع لحد ما المسلمين يا رباه أكلوا الصمغ، أكلوا الخمط، أكلوا ورق الشجر، أكلوا ما فيش، ومحاصرين في حارة من حواري مكة بين جبلين وحصار شديد، ولا أكل ولا شرب ولا طعام ولا شراب، والواحد منهم يأتي بحجرة زلطة ولا شيء ويشدها على المعدة بشدة عشان يضيق المعدة لكي لا يشعر بالجوع، ومعهم الأطفال والأمهات التي يرضعن لا يجدن اللبن في أثدائهن، يعني مسألة، ويا ريت سابوا المسألة إنه في جوع وعطش، ده أخذوا أموال المسلمين، يعني خلاص أنتوا خدتوا، أنا هاخد بقى فلوسي أصرفها على أصحابي من المسلمين. فإذا بهم ينهبون المسلمين نهبا، وأنتم تعرفون أنه حتى فيما بعد نهبت بيت النبي عليه الصلاة والسلام، أخذوها سطوا عليها، خدوا بيت النبي نفسه لم يعد له بيت، سطوا عليه، وسطوا على أموال صهيب بكاملها، وسطوا على أموال حتى الزوجات والأبناء، سطوا أبو سلمة أخذوا منه زوجته، وأخذوا من الأم ابنها، أخذوا الولد الطفل الصغير خلعوا ذراعه وهم يشدونه، فاضطرت أن تتركه لهم، ولد سنه 3 سنين 4 سنين، حاجة لطيفة كده، يخلعوا دراعه علشان ما يخلوهوش مع أمه. فكل ده وتقول لي أنا هنتصر ولا ده صح؟ أكيد أنا غلط، أكيد ده مش ممكن. المجتمع ده كل ده واللي بيعملوه جهاء الناس دول والراشدين والناس الملأ، كل ده، وأنا معقول تقول لي أنا صح وهؤلاء جميعا غلط؟ وفلوسي راحت وولادي راحت وبيتي راح ومالي راح، وأكثر من هذا تصدرون إليهم المشاكل الاجتماعية. يعني إيه؟ يعني مثلا أبرز مثال، وأنا لن أتكلم في تعداد المشاكل الاجتماعية لأني ذكرتها في اللقاء الذي تناولت فيه، إنما يقولون للنبي صلى الله عليه وسلم مثلا، قعدوا كده قالوا له ما أنتوا اللي غلطانين، أنتم فرغتم محمدا لدعوته. يعني إيه؟ يعني أنتم سايبينه يدعو، اشغلوه بنفسه، خلوا بيته مليان مشاكل. طب نعمل إيه؟ راحوا لزوجي ابنتيه
إجواز بناته، أزواج بناته، زوجي بنتيه. يا ابني أنت وهو طلق مراتك، فطلقت بنتان من بنات النبي صلى الله عليه وسلم، بنتين من الثلاثة، هو عنده 3 بنات متزوجات، طلقت منهن 2، طلقت وراحت بيت أبوها كما يقولون صلى الله عليه وسلم. بدأ تصدير المشاكل. من الإحباطات إن فوجئ الناس بإن أبويا اللي بيحبني وأمي اللي بتحبني وأخويا اللي بيحبني بينقلبوا علي. يعني مصعب بن عمير الذي كان عند أمه شيئا عظيما، وأمه بتعتبر إنه يعني معروف إنها ده الحيلة زي ما بيقول، فإذا بمصعب بن عمير أمه هي التي تعذبه، وأم أخرى تقول لعلها هي تقول لن آكل ولن أشرب حتى أموت فتعير بي، واللي تعذبه واللي تمنع عنه الفلوس واللي تعهد إلى خاله اللي هو أخوها بتعذيبه. الله، وأبي وعمي وابن عمي وقرايبي، ده مسألة. وبعدين الأشد من كده، إحباط رهيب فظيع، أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يستطيع أحد أن يقترب منه لأنه قرايبه شداد، عيلة قوية، لم يستطع أحد أن يصل إليه وأن يعني يعذبه، لأنهم وراءه بالسيوف بنو عبد المطلب. وفي المقابل الذي استجاب للإسلام بدعوة هذا النبي يعذب، فبقيت أنا دعوت ولكن أنا محمي، ما حدش عارف يقرب مني، والذين يستجيبون لي يعذبون. هذا عمار، هذا بلال، هذا خباب، هذا مسألة جديدة. يا عم ما هو بيقول في الواسع، هو حد عارف يدوس له على طرف؟ إنما احنا اللي متبهدلين. وبدأوا يقولون لهم ذلك، محمد يعني يترككم هنا وهو ما فيش حد بيقرب منه، تحب يجي مكانك؟ مسألة كانت خطيرة يا إخوة. أضف إلى ذلك في الحقيقة نوع من أنواع الإحباطات القدرية بقى، هي ما اسمهاش إحباط قدري لكنها حوادث قدرية ساهمت. إنه الذي كان يحمي الدعوة في قريش أبو طالب مات، خديجة ماتت، فأصبح المسلمون في حالة من حالات. طبعا أنا خلوا بالكم أنني ذكرت لكم المدى الزمني كله، يعني أنا ما بتكلمش في ذكر أحداث، أنا بقول لك ما هو الشيء الذي جعل المسلمين يواجهون هذه الإحباطات. فإذا بالمفاجأة، الحقيقة مش مفاجأة، هي طبيعية، إن النفوس انحطت. نصر إيه بقى وإسلام إيه وهنوصل لإيه؟ دول هيسحقونا وهيخلصوا علينا وهم اللي هينتصروا. ولا زلت أتذكر هذه الرواية التي رواها الرجل الصالح، ولا نزكي على الله أحدا، إنه قبل حرب 67، قبل هزيمة 67، قبل النكسة، يقال كان الناس قد رأوا عملاقة المنهج الفاسد الذي يحكم الناس من ميثاق واشتراكية ومش عارف مالها، وكل شوية يعلو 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 يعلو. فقالوا يعني يا أخوانا احنا أكيد احنا اللي غلطانين. وهذه الرواية مكتوبة في الكتب، يقول والله قبلها ب4 أيام فقط وهي مكتوبة في الكتب، واحد من أكثر المتمسكين بمنهج الإسلام قال يا جماعة لازم نراجع نفسنا، لازم في غلط، أصل مش معقول يكون الناس دي بتعلو كل هذا العلو ونبقى احنا اللي صح، في شيء غلط. الحوادث أثبتت أنهم ينتصرون ونحن ننهزم. يا سبحان الله. وبعدها ب4 أيام حدث، ب4 أيام عشان نبرة، أنا مش عايز الحقيقة، أنا لا أحب التأثر بالنطق البدوي، وإنما النطق العربي في شيء اسمه النبرة، حتى يعرفوا علماء التلاوة طبعا، وأنتوا عندكم برامج كتير للتلاوة. النطق الفصيح اللي هو نطق قريش، ليس نطق قريش اليوم، نطق قريش ساعتها كان فصيحا. ولذلك يعني أحيانا إذا سبقت كلمة فيها نبرة خطف حرف مع إراحة حرف آخر، لا، اللغة لها جمال نسأل الله عز وجل ألا نجاوزه يعني بقدر المستطاع يا رب العالمين. أيها الإخوة، إذن كانت النتيجة أن هذه الإحباطات بلغت من النفوس مبلغا.
لدرجة، اسمعوا، انتبهوا، بل تفاجؤوا لو سمحتم، لدرجة أن هذه الإحباطات بلغت من النبي صلى الله عليه وسلم نفسه ما حكاه القرآن. القرآن يحكي يقول لعلك مهلك نفسك، لدرجة إنه لعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا كذا بسبب أنهم يقولون كذا وكذا. يا الله، إذا مسألة الإحباطات هازمة ومؤثرة ويمكن أن تكون خطيرة وتمنع من الخروج من الظلمات إلى النور ما لم يواجهها منهج إسلامي. الرسول نفسه الله عز وجل يقول له: فلعلك باخع نفسك. باخع يعني إيه؟ باخع يعني مهلك، هتدمر نفسك. الله وجد سبحانه وتعالى أن رسوله يهلك نفسه من شدة الغم والهم والضيق والكرب، يقول: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، يعني من شدة الأسف ومن شدة الضيق عليهم تهلك نفسك. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا كذا وكذا. يقول له الإسلام: وإن كادوا، يا رباه ده إيه ده شيء فظيع، وإن كادوا ليفتنونك. بتكلم مين أيها القرآن؟ تكلم محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحي إليك، عن الذي أوحينا إليك، لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. للدرجة دي؟ ودوا لو تدهن فيدهنون ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. يعني لم يمتنع ركونك إليهم إلا إيه ده؟ دي آيات غير عادية، آيات غير عادية تقول إن هذه الإحباطات وهذا المنهج الكفري في هز الثقة، في زلزلة الطمأنينة، في زلزلة استقرار الأقدام وثبات الأقدام على رسالتنا ومنهجنا، يمكن أن يكنس الأمة الإسلامية كلها. لذلك أنا أدخلتها كخطوة مستقلة في خطوات إخراج الناس من الظلمات إلى النور، لأنك لو تركت الناس فيها لن يستطيعوا أن يخرجوا من الظلمات أبدا، هيفضلوا مربوكين ومرعوشين وخايفين ومضطربين ويخفون. يقول لك أصل هيقولوا كذا لحسن بيتهمون بالإرهاب، بيتهمون بالتطرف، بيتهمون بالتشدد، بيتهمون بأننا ضد مجتمعاتنا، بأننا ضد أوطاننا، يتهموننا. يحدث هذه الربكة. ولذلك ما أروع منهج الإسلام وما أروع القرآن وما أعظمه. حتى محمد صلى الله عليه وسلم يذكر لنا القرآن دخائل نفسه ولا يبرئه، مع أنه مبرأ صلى الله عليه وسلم ومعصوم، بس اصبروا علي سأوضح لكم. لا يبرئه ولا ينزع ما جاء، كل ما تيجي خاطرة في قلبه يجي القرآن يروح قايلها له ويقولها للمسلمين جميعا، يقولها لكل المسلمين ليعلمهم بها. الله، طب أنا مش عارف أفكر يا جماعة، أنا مش عارف أقلق. كلما محمد نفسه رسول الله كلما أصابه القلق إذا بالإسلام يقول له ما هو الشيء اللي موجود في نفسك، لدرجة أنه يحذرهم من الركون. لقد كدت تركنوا إليهم شيئا قليلا ولا تركنوا إلى الذين ظلموا. يحذر من المداهنة، ودوا لو تدهنوا فيدهنون. يحذر من الحرج، فلا يكن في صدرك حرج منه ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت، اللي هو بس يا ريت لو ما كانش الإسلام قال كذا. أصل النقطة دي بالذات، يعني مصافحة الرجل للمرأة الأجنبية حرام، هو بس أنا أصلي بشتغل الحقيقة في هيئة هولندية ولا أمريكية، يعني ما كانش بس النقطة دي في الإسلام. المسائل
وبدأ ده في العقيدة نفسها، مسألة في منتهى الخطورة. بل يا إخواني وصل الأمر لدرجة كما قلت الافتراء، يعني الركود لتفتري علينا غيره وهكذا. إذن الإسلام ذكر هذه الأمور على أنها حدثت للنبي صلى الله عليه وسلم. في أذني يطلب الأخ المخرج يعني وقفة، لعله يريد أن يعني ونعود بعد قليل، ولكن قبلها علشان بس ما تبقاش انقطعت الفكرة، أود أن أقول لكم يا إخوة، لو هذه المحبطات تركت لشأنها وتركت كما هي سيحدث ما حدث ليونس عليه السلام، ترك الدعوة كلية. قال إيه ده؟ مفيش ولا واحد يسلم ولا واحد يوحد ربنا. أنا نبي ورسول وصاحب معايا وحي ورسالة ومعايا ربنا ومعايا وقاعد أدعو الناس، مفيش واحد يسلم. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول يأتي النبي ومعه الرجل، ويأتي النبي ومعه الرجلان، ويأتي النبي وليس معه أحد. يجي نبي ماشي كده يوم القيامة ماشي لوحده. فين أمتك يا عمي أيها النبي الجليل؟ فين أمتك؟ لا والله ما فيش حد، حدش صدقني. الله، سمعوا كلام المرشح في الانتخابات وانتخبوه ما صدقوش نبي. في مجلس محلي فيه 4 5 بيأيدوه، إنما نبي ليس معه أحد. فيونس لما يسأل لا ده مش هينفع، خرج وهو مكظوم من الغضب، مش قادر، استغلق عليه. وصل الأمر إلى هنا زي ما بيقولوا اتخنقت، زي ما بيقولوا، خرج وساب الدعوة. فعاقبه الله تعالى بأن خرج الحوت فالتقمه ونزل به إلى أعماق المحيط. انت خارج ايه؟ إحباطا. فالمحبطات لو تركت حتى على النبي صلى الله عليه وسلم لأهلكته، لدرجة أن ربنا سبحانه وتعالى قال له وإن كبر عليك إعراضهم، إذا كان ضخم قوي عليك مش فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية. اللي انت يعني انتوا خايفين ان ربنا ما ينصركوش؟ من كان يظن أن لن ينصره الله فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. انتوا عندكم طريقة. فالإحباط يا إخوة لو ترك الدعاة للإحباط لفشلت الدعوة قولا واحدا، ولن يخرج الناس من ظلمات إلى نور، بل سيقعون في الظلمات مرة أخرى. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم أنعم وأكرم برسول الله صلى الله عليه وسلم عندما يسوق هذا المنهج. ليس المقصود به اللات والعزى وهبل ومنات، لا، مقصود به حتى الآن الذين يقولون لا لحكم الإسلام، لا لشرعة الإيمان، لا للفكر الإسلامي، لا لكذا. ما هو هز الثقة بمنهج الإنسان عموما. يجي واحد يقول له أنت الذي تقول كذا، أنت أنت اللي بتقول كذا كذا كذا. ويجي واحد تاني يجيب عظمة من التربة ويفتها لتصير رمادا وترابا ويذرها شوية هواء يطير، يقول له أنت متصور أنه ده يجمع مرة تانية ويصير فلان الفلاني؟ المسألة مواجهة الإحباطات ضرورة للخروج من الظلمات إلى النور. ولذلك كان لابد دينا من منهج للمواجهة